سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا bien وتكونوا بخير ومهنيين. على بالي بلي طال الانتظار، بصح c'est bon، راهي جات la tarte au chocolat، راهي جات une tarte رائعه، une ganache magnifique، une pâte extraordinaire. شبحناها مع بعضنا، دوك تشوفوا la vidéo وتشوفوا كامل التفاصيل. اذا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، ونقول لكم نتلاقاو في d'autres recettes، ونتلاقاو ديما ديما في ساعة الخير. يلا بسم الله نبداو. هنايا عندي 200 غرام تاع زبدة على حرارة الغرفة. واش نزيد لهم؟ واش نزيد لها هاد الزبدة هادي؟ نزيد لها زوج مغارف ولا ثلاثة هكذا نتاع العشاء sucre glace. Donc voilà، وحده، 1 2 3 et viva l'Algérie. هكذا بسم الله، حبه تاع ولاد الدجاج، نزيدو لها شوية تاع la vanille، bien sûr حنا عرفتوني بلي راني ندير في la pâte. دوكا نبدا ندير لها الزبدة حتى la pâte تاعي تتلايم bien sûr، ودوك نقول لكم شحال ندير لها exactement. نبدا ندير لها la farine، خير هكذا قلت، ما قلتش الزبدة، la farine. دوك هنايا درت لها 240 غرام et on verra شحال ترفد تاع la pâte تولي molle. Voilà، هاي اللي كاين، طمت لي la pâte تاعي، شوفوها كيفاش لازم تجي هكذا طريريه. رفدت لي 380 غرام نتاع فرينه، 380 غرام de farine. درت معكم la tarte au citron و tarte aux fruits، ان شاء الله نحط لكم الرابط هكذا باش تشوفوا يعني تانيك la pâte نتاع les tartes، à chaque fois نبدل من فيها شوية. دوكا هكذا je vais l'étaler في le moule تاعي. انايا le moule اللي راح ندير فيه اليوم يدير 20 سنتيمتر، mais راح يقعد لي، راح ندير des petites يعني des tartes individuelles. تقدروا نتوما ديروا حتى le moule نتاع 22 سنتيمتر. كيما نقول لكم il faut bien foncer la pâte، surtout هنايا ما تخلوش كامل الفراغ. كيما شفتوا la pâte تاعي ما خليتها تريح ما والو، ودوك تشوفوا بربي ان شاء الله تجينا هايلة. نديرها انايا في ال four، درتها على 170 درجه، نديرها طيب كي تكتسب هذاك اللون الله الله نرجع لكم ان شاء الله. وشوفوا هاد la pâte comme elle est belle، يعني ما خليناها تريح، ما درناها في ال congélateur، ما rien du tout. وشوفوا كيفاش راهي مطوعتنا، ويعني وجات bien ما شاء الله عليها، ما شاء الله علينا حنايا تانيك. شكون اللي كيما انايا كل ما يدير la pâte يدير حبيبه غريبيه، كي تقعد la pâte toujours ندير لها حبيبه غريبيه. يلا نديرهم انا هادو تانيك يطيبوا. Alors les fonds de tarte تاوعي طابو، voilà بردو شوية. هادو je vais les démouler هكذا. الله الله، شوفوا كيفاش يجاونا. دوكا واش ندير، وهذا اختياري بصح يمد لها un goût vraiment exquis، un goût هايل، parce que نعرفوا بلي ال chocolat et la fraise يجي روعه. donc ندير لها شوية معجون نتاع les fraises. يلا بسم الله، هكذا نخلي شوية les autres، غير هكذا برك un fond. تقدروا تاني ما ديروا لها والو، بصح كيما قلت لكم fraise et chocolat. اي يا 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 يا، واش نحكي لكم واش نقول لكم. هكذا bien في le fond كانت. واش نزيد لها؟ نزيد لها شوية هكذا، عندي معجون نتاع les fraises هكذا حب، نزيد لها شوية، نقسم المعجون هذا درتو معاكم، نحط لكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف. Je vais vous mettre le lien في la barre d'infos. نحط هكذا شوية باش كي نكون ناكل يجيني هكا des morceaux. شوية برك، يعني ماشي بزاف. نزيد حبيبه، يلا نزيد حبيبه. هنا واش درت؟ ذوبت 300 غرام نتاع chocolat au lait. Bon اللي حاب يدير chocolat noir يدير chocolat noir، بصح تجي بزاف قاصحة chocolat noir، mais bon c'est des goûts. انا درتها chocolat au lait 300 غرام. واش ندير دوكا؟ هنايا سخنت، راني نعاود نولي. هنا سخنت تاني 300 مليلتر نتاع crème liquide، نزيد لها مغرفه نتاع زبدة، ونزيد لها تانيك à peu près واحد المغرفه تانيك نتاع عسل هكذا. دوكا واش ندير؟ ندير هذيك la crème في الشوكولا، ما نديرهاش على جهة، نديرها هكذا على deux trois fois. Alors الزبدة راح تقولوا لي بلي la crème elle est déjà grasse، علاش تزيدي لها الزبدة؟ نقول لكم oui، mais الزبدة تمد une brillance تهبل الشوكولا. عاود جبت ال fouet خير، انا نزيد نكملها كامل. Voilà هذيك la ganache راهي واجدة، نفرغها فوق la tarte. بسم الله، يا سلام، واو، ça c'est trop bien. دوك نخليها تبرد، كي تبرد ان شاء الله نرجع لكم. بعد ما تبرد la tarte تاعنا نديموليوها، و surtout le chocolat شوفوا هكذا يبرد. تحبوا تخلوها كيما راهي خلوها، تحبوا تشبحوها ديروا vraiment كيما تحبوا، soit des bonbons chocolat، soit vraiment كيما تحبوا. واذا حبيتوا نديروا ديكور تاعي نديروه مع بعض. يلا واش درت هنايا؟ جبت ال papier film، هذاك ال papier film درتو على plusieurs fois، والله ما نكذب عليكم 4 خطرات ولا 5 خطرات هكذا. نجي نكرفصو شوية، نعاود نفتحو هكذا. هنايا ذوبت شوكولا بلا ما نزيد لها والو، شوكولا برك. تحبوا chocolat au lait ولا chocolat noir. نجي نحط كامل هذاك الشوكولا على هذاك ال papier film تاعي ونوزعو هكذا طبقه شوية رقيقه quand même. تحبوا تزيدوا حاجة من الفوق، يعني مكسرات ولا كيما تحبوا. يعني طبقه واحدة à peu près 2 ملم. انا je crois que c'est bon. نخليها تبرد. انا دوك نحطها في congélateur باش تمتم تبرد لي، ونبداو نديكوريو la tarte تاعنا. بعد ما تبرد الشوكولا نجو هكذا نكسروها، يعني ما لازمش تكون سوا سوا. voilà هكذا، شوفوا الشكل اللي تمدلنا، très joli. Enfin moi je trouve que vraiment c'est très très joli. نكمل نكسرها كامل. دوكا نجو نحطو هذاك الشوكولا تاعنا هكذا في la tarte. تحبوا même ديروا لها هكذا ال brillant alimentaire كيما تحبوا هكذا، وتشبحوا vraiment. هذا تولي لكم الشبح، يولي لكم vraiment c'est comme vous voulez. انا je le préfère sans brillant alimentaire. وهكذا بعد ما زينا la tarte تاعنا كملنا الوصفة تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وتعاودوها وتقولوا لي، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما ديما في ساعة الخير.